أهلا وسهلا فيكم متابعينا. كشف حقيقة لطيف وإنه مو أخرس، مين يلي فضحه؟ تابعونا لتعرفوا كل التفاصيل. لطيف يلي عم يخطف الأولاد بالحارة، وهو يلي قتل المختار أبو فهد، وكمان يلي قوص على أبو نذير وأنقذ ملك من الموت. ولطيف عامل حاله أخرس بسبب ناجي يلي خوفه لما كان صغير، وبسبب هالرعبة على أساس صار أخرس وحطوه بالعصفورية. بس الحقيقة بأنه لطيف مانو أخرس ولا حتى أنه مجنون، هو كان بيحب ملك من هي وصغيرة، لهيك حماها من جدة أبو نذير. وملك لما بتعرف بأنه طاهر انخطف بتشك بلطيف وبتخبر عمها أنور كل الحقيقة، وكيف نزل لطيف على بيت عربي وحكى معه بالمطبخ إنه هو مستعد يعمل أي شي حتى تكون هي مبسوطة وبخير. وطبعا لطيف عم يعمل كل هذا الشي بأهل الحارة لينتقم منن على الشي يلي عملوه بأبوه لما كانوا صغار، لهيك هو عم بيقتل الأولاد وبيخطفن. وملك بتخبر عمها أنور كل الحقيقة يلي بتعرفها عن لطيف، وإنه هو إله علاقة بخطف الأولاد وبجرائم القتل يلي عم بتصير، كمان هو يلي قوص على جدة. وأنور بيفضح لطيف بكل الحارة، والمساعد حيدر بيقبض عليه، ولطيف بيكون مصدوم كتير.